اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية، وبنعرض سؤال كده وللجميع ونشوف الاراء في ايه في الاجابات، ويا ريت تكتبوا لنا الاجابات تحت في الكومنتس يبقى جميل. وتقولوا لنا الدوله كمان يبقى شيء اجمل، بنرى الباقه كلها معانا. هي حاله راجل عنده 58 سنه جاي لحضرتك او لحضرتك في العياده، سواء internal medicine او general practice. احنا بندرس هنا موضوعات general practice برضو كلها. جاي بايه؟ بيشتكي من الاتي: painless black stools. خدوا بالكم اهو، اول حاجه ايه؟ and postprandial recurrent abdominal pains في الايه في الباست few days. يعني بقاله كام يوم عنده ابدومينال بين جامده بتجيله بعد الاكل بوست برانديال، وبيباس بينلس بلاك ستولز. العيان في الكلينيكال هيستوري قال لحضرتك او لحضرتك انه عمل جراحه من قيمه 4 اشهر كده لحاله كان عنده ابدومينال انيوريزم، اورتيك انيوريزم، واتشالت وجراحيا كده من 4 اشهر الكلام ده. There was no history of heart disease. عملت auscultation، عملت cardiac examination، برضو ما فيش، وبقال لك ما فيش history اساسا، ولا alcohol abuse ولا gastroesophageal reflux disease. يعني ما فيش relevant history. يعني لو انا الخصها في كلمه، يعني الى الان اللي عندنا relevant انه بيباس painless black stools، وبعد الاكل بيجيله abdominal pains شديده، وكان مدي هيستوري اوف ابدومينال اورتيك انيوريزم، جراحه عملها من 4 اشهر. غير كده مفيش حاجه. الكلينيكال اكزامينيشن ريفيلز حتى سوفت ابدومين، برغم ان المشكله دي عملنا لقينا سوفت ابدومين وشويه تندرنس في اللور ليفت كوادرانت. العيان ده السي بي سي كومبليت بلاد كاونت كان نورمال، والفيكال اوكلت بلاد تيست اللي هو الاوكلت بلاد انستولز يعني باختصار كان بوزيتيف، لقينا بوزيتيف. يعني هو باختصار عامل عمليه جراحيه من 4 اشهر ابدومينال اورتيك انيوريزم، بعدها بكده ب4 اشهر جاي للبطنه بيقول له انا بيجي لي اوجاع جامده قوي في البطن بعد الاكل، وفي بلاك ستولز نازله بينلس. الابدومينال اكزامينيشن كان سوفت ابدومين، شويه تندرنس، ولقينا الاوكلت بلاد في الستولز كان الفيكال اوكلت بلاد تيست، ده اختصاره كان بوزيتيف. السؤال هو what is the best diagnostic first step؟ ايه اهم diagnostic first step تعملها للعيان؟ على فكره ده السؤال مش سهل، خدوا بالكم، انا منتظر الاجابات منكم تحت بقى. وان شاء الله هندردش فيه بقى مع بعضينا في خلال ال 48 ساعه الجايه. هندردش في الحاله دي ونفهم البيست دايجنوستيك فيرست ستيب تتعمل له فيا ريت تقولوا لنا بقى ارائكم واجاباتكم. المهم قبل ما اسيبكم انا حبيت برضو انوه واذكر لان اليوتيوب ما بتوصلش لكل الناس اللي كانوا عاملين الجرس ده، النوتيفيكيشن الاسود ده يبقى لونه اسود. لكن الاهم اللي عاوز اقوله لكم دلوقتي ان في بقى متاح حاجه اسمها الميديكال اطلس. انا ده احد كتب الالستريتد من الحاجات الحقيقه اللي يوم ما خلصت كنت سعيد قوي، لانه فوق ال 1700 صفحه illustrations. انا جايب لكم اكزامبلز ليها هنا اهوت من اجمل ما يمكن، وفي كومنتس عليها وشرح. وده اول ميديكال اطلس يمكن في العالم بيبقى كلينيكالي اورينتد. يعني مثلا هنا بناقش الاكيوت ديسنيا، هنجيب بقى من برونكيولايتس لكذا لكذا لكذا، كل ما اكيوت 80 توبيك اساسيين في الكلينيكال ميديسن، سواء انت وحضرتك كلينيشن او داخلين امتحانات كلينيكال، داخلين امتحانات معادله، عاوزين تراجعوا الميديسن سريعا فيجوالي بطريقه لذيذه، صور من اجمل ما يمكن اتعمل فيها مجهود كبير قوي. فوق ال 1700 صفحه موجوده كلها دلوقتي، اللي عاوز يقدر يدخل يقتنيه ويداونلود موجود على midler.us. فدي الصور من داخل الكتاب اللي هو الميد اطلس، وهحط لكم اللينك في البوكس اللي تحت للي يحبوا يقتنوا الكتاب. المهم ارجعوا ما تنسوش الحاله بتاع الابدومينال بين وتحطوا لي الاجابات تحتها، اوكي، عشان بس ما ننساش يعني.
اوكي، والى اللقاء ان شاء الله قريبا مع فيديوهات اخرى كثيره باذن الله. شكرا جزيلا. باي باي.